عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ شلون مبسوطين؟ الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. رجعنا لكم بحلقة جديدة. حنساوي سجادة. هي عندنا سجادة حنحط لها اسفنج ونسمكها ونرجيكم خطوة خطوة شلون نساويها بالبيت. فهي عندي مشمع، وهي عندي السجادة، وهي عندي الاسفنجة، وحنساويها مثل هي هلا عندي اياها انا بنصلي عليها. هاي شايفين هاي محلاها. هاي عنا اياها الاسفنجة، شايف شلون الاسفنجة. فحنساوي هاي من البيت بالبيت مثل هاي. حنبدأ معكم ونرجيكم اياها خطوة خطوة. هلا قصيت المشمعة شافتين، واحدة أطول من الثانية 2 انش، يعني 4-5 سنتي. شايفين شلون هون؟ عشان نفوت الاسفنجة من هون ولهنيك، نفوتها بصير سهلة، ولا بنقطبها بنخيطها على الماكينة بندرزها. هلا عم نساوي الماكينة. جاهزة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مو كثير. هلا بدك تفكها. بعدين نحطها بالسفل. صارت هون احلى منها، شايفينها على تمام. هون نعبيها شوي. شايفين شلون محلاها؟ ايه الف مبروك. واللي بده يساويها يتعلم او يدق له مالك حتى نسوي له اياها. لا تنسوا من الدعاء والشير واللايك والسبسكرايب. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السجاده اسفنجه احلى منها انتم ساووا لحالكم بيتكم تعجبكم. بروفيشنال ما شاء الله. الله يتقبل يا رب. قولوا امين. وريحنا دنيا واخره يا رب، وريح قلوبنا وخاطرنا ويسرنا دنيا واخره. قولوا امين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.